الحرية عندما تغلق، واسمحوا لي بهذه الجزئية، أين الحرية عندما تغلق قناة المنار والمسيرة من القمر نايل سات ويوضع، وكثير ربما لا يعلم، يوجد الآن في النايل سات اللي هو مصري أظن، صحيح؟ هذه مصر العروبة، تحدث المنار صوت مقاومة ومظلومين، والمسيرة وما أظلم وما أكثر مظلومية شعب اليمن، وتوضع قناة إسرائيلية وموجودة الآن على النايل سات، وما أريد أذكر اسمها حتى ليس الترويج. هذه الحرية، هذه حرية العرب والمسلمين. إذن هذه الازدواجية يجب أن نلتفت لها. تغلق قنوات المقاومة وتفتح قناة تلفزيونية لإسرائيل في قمر صناعي عربي مصري، وخطابي إلى مثقفي والغيارى في مصر: أتقبلون بذلك؟ أتقبلون بذلك؟ وهكذا. أين الحرية عندما تحذف صورة الحبيب السيد حسن نصر الله على تطبيق الفيسبوك، وقيل حتى كلمة الحوثيين تحذف، تغلق الصفحات لأجل صورة، حتى الشباب قاموا يستفادون من إيده ومحبسه، وهو شرف له. هذه الحرية العالمية التي تتحدث عنها أمريكا الديمقراطية هي خدعة. الإسلام اليوم محارب، هذه حرب أيها الشباب، هذه حرب. اینجا مرکز مقاومت است.